بالنسبة لمستوى الفريقين، فالفريقين مستواهم متذبذب. صح ريال مدريد حصل على كأس العالم للأندية، ولكنه خرج من السوبر الإسباني، وهو الآن في الدوري الإسباني بفارق 8 نقاط عن برشلونة. وليفربول كذلك مثل ما قلت لكم في المركز العاشر بالدوري الإنجليزي، يعني طموحهم صار مو التتويج بالدوري الإنجليزي، أقصى طموحهم هو التواجد في التوب فور في الدوري الإنجليزي. فالحل الوحيد لريال مدريد لإنقاذ موسمه هو التتويج بدوري أبطال أوروبا مثل ما سووها ب 2016 و 2012. السلام عليكم. خالص العزاء والمواساة لضحايا زلزال سوريا وتركيا. الله يرحم الشهداء ويشافي الجرحى والمصابين ويثبت قلوب أهلهم وأحبابهم. حلقتنا لهذا اليوم هي تحليل وتوقعات لمباريات دور ال16 من دوري أبطال أوروبا. المباراة الأولى هي بين نادي لايبزيغ الألماني ومانشستر سيتي الإنجليزي. السيتي حاليا في المركز الثاني في الدوري الإنجليزي، ولايبزيغ في المركز الرابع. طبعا الفارق كبير بين مانشستر سيتي ولايبزيغ، ولكن لا تستهينون بلايبزيغ، لأن بالموسم الماضي فازوا لايبزيغ على مان سيتي بدور المجموعات 2-1، وبهذا الموسم فازوا لايبزيغ على ريال مدريد حامل اللقب 3-2 بدور المجموعات. لكن أنا أتوقع تأهل مانشستر سيتي بهاي المباراة. صح إنه لايبزيغ دا يقدمون أداء ممتاز بهاي الفترة، ولكن مانشستر سيتي فريق كبير ومستحيل يخرج من هذا الدور. المواجهة الثانية بين انتر ميلانو الإيطالي وبورتو البرتغالي. انتر ميلان حاليا في المركز الثاني في الدوري الإيطالي، وبورتو أيضا في المركز الثاني، يعني أدائهم متقارب. آخر مباراة جمعتهم بدور الأبطال بموسم 2005-2006 بدور المجموعات انتهت 2-1 لمصلحة انتر ميلانو. ولا تنسون نادي الانتر كانوا بمجموعة الموت، مجموعة بايرن ميونخ وبرشلونة، وبالتالي هم اللي تأهلوا. لذلك أنا رشح تأهل انتر ميلان بهاي المباراة. المواجهة الثالثة بين فرانكفورت الألماني ونابولي الإيطالي. طبعا هاي المواجهة لو كانت بالموسم الماضي كنا نقول انه الفريقين متقاربين وراح نشهد مباراة مثيرة، لكن بهذا الموسم نابولي قاعد يقدم كرة قدم جميلة، والفارق كبير بينه وبين فرانكفورت. نابولي حاليا هو صاحب اقوى خط هجوم بدوري ابطال اوروبا اللي مسجل 20 هدف. اتوقع نابولي راح يمر بسهولة بهاي المباراة. المواجهة الرابعة بين ليفربول وريال مدريد. ريال مدريد حاليا في المركز الثاني بفارق 8 نقاط عن برشلونة، وليفربول في المركز العاشر. واخر مواجهة جمعتهم كانت في نهائي دوري ابطال اوروبا بالموسم الماضي اللي انتهت 1-0 لريال مدريد. طبعا ليفربول بهاي المباراة سووا اللي عليهم من ناحية الهجمات والاستحواذ، ولولا تألق تيبو كورتوا لكان دوري ابطال اوروبا من نصيب ليفربول. بالنسبة لمستوى الفريقين، فالفريقين مستواهم متذبذب. صح ريال مدريد حصل على كأس العالم للأندية، ولكنه خرج من السوبر الإسباني، وهو الآن في الدوري الإسباني بفارق 8 نقاط عن برشلونة، وأعتقد أنه بنسبة 90% برشلونة راح ياخذون الدوري الإسباني. وليفربول كذلك مثل ما قلت لكم في المركز العاشر بالدوري الإنجليزي، يعني طموحهم صار مو التتويج بالدوري الإنجليزي، أقصى طموحهم هو التواجد في التوب فور في الدوري الإنجليزي. أنا أعتقد أنه اللي راح يشفع لريال مدريد هو تاريخ الكبير بدوري أبطال أوروبا وشخصية البطل، وأعتقد أنه ريال مدريد بنسبة كبيرة خسران الدوري الإسباني وكأس الملك أيضا عنده مواجهة صعبة أمام برشلونة وممكن يخسرها. فالحل الوحيد لريال مدريد لإنقاذ موسمه هو التتويج بدوري أبطال أوروبا مثل ما سووها ب 2016 و 2018. لذلك فرصة ريال مدريد أكبر من ليفربول بنسبة 60%، لذلك أنا راح أأهل ريال مدريد. وهسه نجي للمواجهة الخامسة بين كلوب بروج البلجيكي وبنفيكا البرتغالي. بنفيكا حاليا متصدر الدوري البرتغالي، وكلوب بروج في المركز الرابع في الدوري البلجيكي. طبعا الفوارق كبيرة بين كلوب بروج وبنفيكا. بنفيكا حاليا فريق كبير، بنفيكا من الفرق اللي ما انهزمت أبدا في دور المجموعات، ولكن أيضا كلوب بروج فريق لا يستهان به، فهو فاز على أتلتيكو مدريد بدور المجموعات. بالنسبة لتوقعي أنا أتوقع تأهل بنفيكا. المواجهة السادسة بين دورتموند وتشيلسي. دورتموند حاليا في المركز الثالث في الدوري الألماني، وتشيلسي في المركز التاسع في الدوري الإنجليزي. أعتقد أنه هاي المباراة راح تكون كبيرة وممتعة جدا، ومن الصعب معرفة الفريق الفائز، لكن أنا أشوف أنه تشيلسي أجهز من دورتموند حاليا، خاصة في ظل التعاقدات الجديدة لتشيلسي، من ضمنهم إنزو فرنانديز وجواو فيليكس ومودريك. لذلك أنا أشوف أنه تشيلسي أقرب لعبور هاي المرحلة، وهو اللي راح يتأهل للدور القادم. والمواجهة السابعة والكبيرة بين ميلان وتوتنهام. ميلان حاليا في المركز الرابع في الدوري الإيطالي، وتوتنهام في المركز الخامس في الدوري الإنجليزي. آخر مباراة جمعتهم كانت في 2011 وانتهت 0-0،
ولكن الغلبة كانت لتوتنهام لأنهم فازوا بالذهاب 1-0. بالنسبة لمستويات الفريقين اثنينهم مستوياتهم ليست جيدة، ولكن أنا أميل الكفة لتوتنهام. توتنهام حاليا أجهز من الميلان، لذلك راح يتأهل للدور القادم. والمواجهة الثامنة والأخيرة بين باريس سان جيرمان وبايرن ميونخ. الفريقين حاليا متصدرين دورياتهم، وإحصائية كبيرة تصب بمصلحة بايرن ميونخ. الإحصائية تقول أنه بايرن ميونخ يمتلك أقوى خط دفاعي بهذا الموسم، اللي متلقي فقط هدفين بدور المجموعات، وآخر مباراة جمعتهم كانت ب 2021 انتهت 1-0 لبايرن ميونخ، ولكن هاي النتيجة ما شفعت لهم للتأهل للدور المقبل، لأن باريس كانوا فايزين بالذهاب 3-2، وبأفضلية الهدف خارج الديار تأهلوا باريس سان جيرمان. طبعا حاليا لغوا هذا القانون أفضلية الهدف خارج الديار، يعني لو هاي المباراة كانت بهذا الوقت كان امتدت للأشواط الإضافية وربما ركلات الترجيح. طبعا الإصابات راح تلعب دور مهم بهاي المباراة، لأن الفريقين يعانون من كمية إصابات مو طبيعية. تخيل أنه ليونيل ميسي وكيليان مبابي مصابين، وكذلك على الجانب الآخر قائد بايرن ميونخ مانويل نوير، وكذلك ساديو ماني أيضا مصاب. أنا أشوف أنه تأثير إصابات باريس سان جيرمان أقوى من بايرن ميونخ، لأن ساديو ماني هو أصلا لاعب جديد وبعده ما متأقلم ويا الفريق بشكل نهائي. ومن جهة باريس سان جيرمان الإصابة تفتك بليونيل ميسي، وليونيل ميسي مثل ما تعرفون لاعب من غير كوكب، أكيد إصابته مؤثرة جدا. تخيل أنه هداف دوري أبطال أوروبا مصاب، اللي هو كيليان مبابي اللي عنده 7 أهداف مناصفة مع محمد صلاح. طبعا هناك مصادر تقول أنه ميسي ممكن يلعب أو ممكن مثلا يلعب في الأياب، لذلك في ظل وجود ليونيل ميسي أنا أتوقع أنه باريس سان جيرمان راح يتغلب على بايرن ميونخ ويعبر للدور القادم. ولكن إذا ما حضر ليونيل ميسي فالكفة راح تتوازن بين باريس وبايرن ميونخ، رغم هذا أنا أتوقع تأهل باريس سان جيرمان. وهاي هي الفرق الثمانية اللي أهلتها للدور المقبل. اللي عليكم أنتم تأهلون الفرق الثمانية من خلال خانة التعليقات، ولا تنسون اللايك والشير والسبسكرايب حتى يوصل هذا الفيديو لأكبر عدد من الناس. أشوفكم إن شاء الله على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.